اليوم كاين عرس تاع صاحبي، يا ربي نتلاقو صاحبي هذاك اللي مرنك هذاك، هي باش تجينيش ترشقو شوية. هيا نروح للعرس. صاحبي اكرم ça va؟ Ça va. كي راك؟ توحشتك اكرم. لاباس. توحشني ها؟ توحش جواد صاحبك منا. توحشتك. اكرم والله لا توحشك صاحبي. نقول عريس، سكت سكت عريس. مبروك عليك مبروك عليك. روح ريح وحدة الدي جي، روح ريح وحدة الدي جي. وليك الدي جي، ليك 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 زيدوا له شوية. راح طافي، مازال ما يشعل الدي جي. ها مازال ما يشعل. خر خر. ودي جي وكاع مازال ما يشعل مازال. روح روح ريحوا شوية صاحبي. مبروك عليكم مبروك. كي راكي اختي فاطمة لاباس؟ فاطمة الوار هي حنا واحد حنا يعني حشمان سكت. على بالك انا ما شفتش روحي صاحبي. ارقص ما تحشمش. ما شفتش روحي. ليه هاكا؟ ما تحشمش. اسكت اسكت. زيتها اسكت صاحبي، زيتها حكمتني خليه صاحبي. حكمتني خليه. وين راه مول الحريره مبورك؟ تواليت هنا؟ تواليت صاحبي تواليت كاش؟ اوك تواليت. تما انت كاع راك حافظ هنا لاصال. ندخلو التواليت ونجي. كرسي صاي ومازال ما يديروا لنا فطور، مازال ما يطلقوا هنا. كرم الوالو ريحوا هنا. ريح صاحبي لاباس لاباس الزهرة. والله لا حمد والله لا غاية. تعرفيش اكرم تاعنا وطا تلمسان. اسكت طلقوا هنا. ايه انا ما شفتش روحي. يا كرم شدني صاحبي شدني. ايه شدني صاحبي حتى ثاني. اي اسكت اسكت. لا لا ما نشنكتو ما نشنكتو. رجلي باف قلعو رجلي باف زهرة. خلطها خلطها. اي العريس خلو خلصة يدخلوا فيها. وي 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 اكرم وي وخر وخر نقول لك شنو ديال وي ديك الساعة هذيك غرور لهم الصوالح. اسمح لي وكي شدك الرسل غرف تاع حريره وخرات عليا. يا نهار بويا العريس.